انت يا مواليد؟ أنا 2007. تشاقين؟ أصغر أكبر. شنو حمزه، انت دا تسمع هذا اللسان؟ 2007، هذا اللسان كله ما عليه درجه، هذا ال outfit واللسان والاناقه ما عليها درجه. احنا ايش قلنا؟ هاي أول ظهوري للكاميرا، حلوة، لازم أطلع حلوة. حمزه، رد ان استطعت. ها، من 10 مليون ما أرضى مشاهد، أي. اويلي، طموحه حلو. زين، انت عندك علم اني اصلا الحمد لله برنامجي خلال شهر رمضان المبارك اقل مشاهده عندي 4 مليون. ما شاء الله. والله يعني maximum الحالة. يجوز وياي توصلين أكثر. 10 مليون. على ال outfit اللي انت لابسته. كاشخة على مودك. هاي الكشخه كلها ما عليها ما درجه؟ عليها 10 مليون. هاي الاناقة كلها ما عليها 10 مليون مشاهده؟ عليها، عليها، مو؟ عليها ونص. وينكم مصممين؟ تعالوا حمزه، تعالى ناشد المصممين اللي صمموا لي الحلقة وقناة الفلوجه الفضائيه. هذا المقطع ينزل على موقعنا الخاص بالفيسبوك ونريد 10 مليون مشاهده. أقل من هيجي ما نرضى قلنا. اقل من هيك مرجوع الحلقه. وياكم فاطمة ومريم. عاد الحلقة. العفو، اسفين يعني، لا 10، 10.5. 9 مليون هاي كلش قليل أصلا بالنسبة لنا. صح، يعني ترى فاطمة قيدار ومريم، يعني هذا كل هذا الجمال، هاي الغرور كله ما عليه درجه.